كي تكون تصلي بصح يماك ما تشوفكش. يا ولد. انا ماما صليت العصر ولا مازال؟ ايه صليت ماما. بصح انا ما شفتكش تصلي يا اختي. انت ما شفتينيش اما بصح انا صليت. ماشي يما كل ما نجي نصلي نجي نطبطب عليك في الباب نقول لك ماني حنصلي شوفيني ما جاياش. مليح مليح، ما بقاش بزاف على المغرب، دوك شوي اذن وجد روحك باش تصلي قدامي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله برك نشوفك ما تصليش وتشوف. ها نقول لك باينة هذه يما، انا نفرض ما نراطيش، انا انت تعرفيني بلي انا انسان مصلي ومتقي الحمد لله. صح. موش قاعدة ديري؟ شت بلا صوت، اسكت. سمعت؟ هاو يأذن و bien sûr انت قاعد ليلة صلاة لا والو، نهضروا انت قاعد هكاك طالق روحك. ما هذا وين أذن؟ هذا وين قال الله أكبر؟ وكي هذا وين أذن انت ما تصليش ودخلت كيصلي قبل الأذان.